هذه هي الوصفة اللي حتنسيك في البوراك في رمضان. Des mini paninis خفاف كالريشه، بحشو متشخشخ ومفرمج ويقطر بالبنه. تبعوا معايا. Un récipient، ندير كاس ما دافي، مغرفه كبيرة خميره الخبز، مغرفه كبيرة سكر وربع مغارف زيت. من بعد نضيف عليهم زوج كيسان تاع الفرينة مع مغرفه صغيرة ملح، مغرفه صغيرة خميره كيميائيه، ومغرفه كبيرة تاع الخل. نبدا نجمع ونضيف الكاس الثالث. بعد ما نطمت لي نضيف لها مغرفه كبيرة تاع زبدة بحرارة الغرفه، ندخلها مليح في العجين ونخليها تخمر. بعد الاختمار نديغازيها ونقسمها على 14 كويره. نعاون روحي بشوية فرينه ونبدا نحل في كل كويره بالطريقة اللي راكم تشوفوا فيها. سوديوها مليح وما تنسوش تبلاطيوها شوية بيديكم. نعاود نحطهم في سنيوه نخليهم يختمروا للمرة الثانية. بعد ما تضاعف حجمهم ندخلهم لل four اللي كان مسخن على 200 درجه، نقصلو كامل ونحطهم في الرف الفوقاني باش يطيبوا لي، يقعدوا بيوضه بلا ما يتحمروا. خلوهم يبردوا مليح قبل ما تستعملوهم. دوكا جزت للحشو ديالي، درت شوية زيت، قليت les escalopes، تبلته بفلفل كحل، توابل الدجاج وتوم بودره، ملحته وخليته حتى تحمر لي مليح. من بعد قطعت هذوك les tranches وزدت لهم الفرماج باش نسهل على روحي الخدمة. جيت عمرت الخبيزات، زدت لهم شوية fromage râpé، من بعد بريسيتهم. تقدروا تستعملوا المقله. ودوكا تقدروا تستمتعوا بالبنه. Et à la prochaine.